القطعتين هذوما يفكروني بزيارتي لليبيا. donc هذايا الكاس عليها هو من مدينة غدامس، تحية لأهلنا في غدامس. خذيته من غادي وعملت عليه اللوجو متاعي في وسط النقشة الخاصة بمدينة غدامس. وال souvenir هذايا حاجة أخرى مختلفة. هذايا porte-portable، معناتها support يحطوا عليه ال portable. ما كانش هكا. تبعوا لاخر الفيديو باش تشوفوا الحكاية متاعو. الكرسي هذايا جبتو souvenir من ليبيا. bon حبيت نشريه وقتها وكل شيء، فتكسر لي وتأسفت عليه وكل شوية. جات لبالي فكرة باش نبدل فيه حاجات. donc تويكا بعد ما لصقته وكل شيء حسيته ما عادش مزيان كيما خذيته في الأصل، وليت خذيت قلوب الدقلة وهكا قاعدة نعمل فيه لمستي الخاصة باش نشوف ال résultat كيفاش تطلع من بعد كاش. حتى بديت نركب هكا، مانيش عارفة شنو هي ال résultat اللي مش تطلع لي. voilà تو وين وصلنا، لصقت هذوكمية، مازالت ال partie هذيا ولا جناب منا. donc هني هذيا نخليوها الظهر، ما عندي ما نعمل فيه. donc توا كملناه. حسيت هكا ماست شوية وكله، مش نعمل له لمسه اخرى، مش نمشي نعمل له ضربه بال doré نشوفو كيش يطلع. donc عندنا هذايا، عندي هذه. donc هذه هي النتيجة النهائية. والله عجبني شوية، ça va. مازلت تو حتى نحطه في بلاصته ونشوفه كيفاش يطلع. اخيرا النتيجة النهائية بعد ما كملت دهنته. donc هذايا شنو هو؟ باش يكون support نتاع تليفون، يعني وقت اللي يبدا الواحد يتفرج ولا حاجة donc نحطه فوق منه التليفون. يتنجم يتحط هكا بالعرض، ينجم يتحط هكا بالطول. حسيلو هذا هو.